بانزّل لكم وصفات كتير وما حدش بيقول لي سلِّم إيديك، لأ بجد واخد على خاطري منكم، ده أنا عامل لكم النهارده شوية بسبوسة كدابة إنما إيه، لو دقتوها هتحسّوا إنها حقيقية من كتر جمالها. بُص الحلاوة والجمال، معاكم أبانوب ويالّا لايكات وكومنتات وشير لي الوصفة. يالّا بينا، يالّا بينا. أول حاجة كده عندي حلة، حطيت كده فيها كوباية من السكر وسِبت بقى السكر يتكرمل، وأول ما يتكرمل هاقول لكم هنعمل فيه إيه. عندي بقى في طبق كده حطيت كوبايتين من دقيق السميد، وكمان كوباية من جوز الهند، وكمان شوية من الزبيب، والزبيب هنا اختياري. وهاقلّب بقى دقيق السميد مع جوز الهند وكمان شوية إيه، شوية الزبيب. شوية الزبيب دول بجد بيوصّلوا بقى الوصفة بتاعتي البسبوسة الكدّابة دي بتروح في حتّة تانية خالص. تعالوا بقى نشوف السكر حصل له إيه. السكر كده بدأ كده يتكرمل زي ما أنتم شايفين، هابدأ بقى أدّي له إيه، يعني تقليبة بسيطة خالص واسيبه، علشان السكر من تحت ما يتحرقش، أنا عايز من فوق ومن تحت يكونوا لون واحد. شايفين بُصّوا الكراميل عامل شكله إزاي، ولا اتحرق ولا خَد لون ولا أي حاجة، واللون بتاعه جميل وزي العسل زيّكم كده. طَب أسألكم سؤال، أنا حطيت قد إيه سكر يتكرمل؟ حطيت كوباية والّا 2؟ يالّا قولوا لي بقى عايز أشوفكم مركّزين والّا لأ. على كوباية السكر اللي أنا سِبتها تتكرمل دي حطيت نُص كوباية من المَيّة، بس تكون مَيّة سخنة بتغلي. علشان الكراميل يفُك معايا بسرعة، وأفضل أقلِّب كويس وما تخافوش هتلاقوا الإيه، الكراميل فَك على طول. بُصّوا بقى بعد ما الكراميل يفُك هاضيف بقى شوية مكونات على الكراميل ده. هتضيف إيه يا باشا؟ عندي كده كوباية من الزيت، ويا ريت الزيت بتاعنا يكون زيت حلو كده إيه، يعني ما يكونش زيت ليه ريحة، تمام؟ تمام. هاخد بقى المكونات دي واقلبها كويس، وطبعًا قفلت النار أول ما حطيت الزيت، وبعد كده هانزل بقى بالكراميل اللي أنا حطيته مع الزيت وأفضل أقلِّب. عايز بقى أدّيكم بقى ملحوظة علشان البسبوسة بتاعتكم ما تبوظش. أول ملحوظة مش هنحط baking powder، دي أول حاجة. تاني حاجة إن البسبوسة بتاعتي ما ينفعش كده أقعد كده أقلِّب فيها وأعجن فيها. أول كده ما كل دقيق السميد وجوز الهند يختلطوا بالحاجات الكراميل اللي أنا حطيته، هابدأ كده إيه، أسيبها على جنب، تمام، ما نعجنش كويس فيها علشان ما تبوظش. عندي بقى صينية دهنتها زيت ونزلت بإيه، بخليط البسبوسة. فكروني بقى، عايز أشوفكم برضه مركزين والّا لأ. حطيت قد إيه دقيق سميد؟ حطيت كوباية والّا كوبايتين؟ يالّا أنا عايزكم تكونوا مركزين معايا، ده أنتم بقى بقيتوا شيفات بقى عظام زينا. بعد كده هابدأ بقى إيه، أفرد بقى إيه البسبوسة بتاعتنا وهابدأ أزينها. عندِك أي مكسرات حطي. أنا بقى كان عندي كده شوية من الفول السوداني، بدأت كده أحطها وعملت كده شكل حلو وجميل. دخلتها على درجة حرارة 200 في الفرن، هتقعد حوالي مثلًا تِلت ساعة معاكِ، أو لحد ما لونها إيه، لونها يبقى دهبي كده حلو. هاعمل السيرب بتاعها، سيرب البسبوسة بيبقى إيه، خفيف شوية، كوباية السكر عليها كوباية مَيّة، مش باقلبها. أول ما السكر يدوب في المَيّة بابدأ أنزل بنُص ليمونة وكمان كيس إيه، قولوا معايا، كيس فانيليا. هابدأ كده أدّي التقليبة وهاسيبه يغلي. أول ما البسبوسة تطلع الشربات بتاعها بيكون سخن وهي سخنة، اضرب يا باشا بقى الشربات بتاعك في البسبوسة، ومن فوق كده حطيت بقى شوية من جوز الهند علشان تدّي إيه، تدّي طعم للبسبوسة. شايفين الحلاوة وشايفين الجمال وشايفين بُصّوا الحتّة، يعني الحتّة بحتّتها ماسكة ومش ناشفة وجميلة وما لزقتش جوّه الصينية اللي أنا عملتها فيها. بُص الحلاوة والجمال، بجد جرّبوها على طريقتي، هتعجبكم أوي. ما تنسوش كان معاكم الشيف أبانوب. لو عجبتكم الوصفة اعملوا لها شير لكل حبايبكم علشان في وصفات جاية كتير جامدة. باي باي وكل سنة وأنتم طيبين.